قريت في أحد كتب علم النفس والإقناع عن قصة حقيقية ولكنها ملهمة جدا ومتعلقة بموضوعنا برضه، وهو إن كان في أحد محلات الهدايا اللي بتبيع المجوهرات الهندية مجموعة من أحجار الفيروز. الأحجار دي ما كانتش عايزة تتباع بأي شكل. الست صاحبة المحل كانت بتحاول تبيع الأحجار دي بأي طريقة، جربت حيل وطرق كتير جدا عشان تبيعها، زي مثلا إنها عرضت الأحجار دي في باترينا في وسط المحل عشان تكون ملفتة لكل الأنظار، وإن كل اللي يشوفها يكون في احتمال أكبر إنه يشتريها، وبرضه ما حدش اشتراها. قالت للبياعين اللي شغالين معاها في المحل انهم يعرضوا احجار الفيروز دي على الزباين عندها بشكل مباشر، يمكن تكون في فرصه اكبر ان حد ياخدها، وبرضه ما كانش حد عايز ياخدها ولا يشتريها، وكأن معمول الاحجار دي عمل عشان ما تتباعش، رغم ان تقريبا كل المجوهرات اللي في المحل كانت بتتباع ما عدا احجار الفيروز دي. جه وقت والست يئست انها تبيع الاحجار، وكانت عايزة تسافر عشان تشتري بضاعة تانية من الهند، وهي أساسا كان عندها كمية كبيرة منها للأسف، وكانت عايزة تتخلص منها بأي طريقة عشان تقدر تجيب بضاعة تانية. فسابت ورقة لأحد العاملين في المحل إنه ينزلوا أسعار الحجارة دي للنص، لأنها كانت عايزة تتخلص منها بأي شكل حتى لو بخسارة، وسافرت. لما رجعت هنا كانت المفاجأة بالنسبة لها، وهي إن كل الكمية اللي كانت عندها من أحجار الفيروز اتباعت كلها، ومش بس كده، وكمان بضعف السعر مش بنص. بسبب خطها السيء البائع بدل ما يقراه بنص السعر قراه بضعف السعر. طبعا انت مستغرب انا ليه بقولك على القصه دي في بدايه الحلقه، لكني هقولك على المغزى منها في النهايه، لان الحلقه دي زي ما قريت في العنوان بالظبط ازاي تسوق لنفسك وبشكل خاص للناس اللي شغالين على اليوتيوب. وعشان ما اطولش عليكم اكتر من كده يلا بينا. كل واحد فينا نفسه يحقق اللي بيحلم بيه. كمثال، لو انت يوتيوبر يبقى نفسك تكون معروف ومشهور، لو انت تاجر يبقى نفسك تحقق مبيعات كتيرة وكبيرة. ايا كان الهدف اللي انت بتسعى ليه، لكن الهدف المشترك في كل الحاجات دي وهو التسويق. بدون تسويق مش هتقدر تبيع، بدون تسويق محدش هيعرفك، بدون تسويق محدش هيديك اي اهتمام. التسويق ليه طرق واساليب كتيرة، في منها المعروفة والفعالة، وفي منها اللي بتلعب فيها على العامل النفسي للجمهور، وهتكلم على النقطتين دول. اول عامل واهمه يعتبر انك تكون كاريزما. دي نقطة انا عارف انك عارفها بس باكد عليك فيها، ان تكون ليك شخصية منفردة ومستقلة وغير مصطنعة، ده المهم. ده بيأثر بشكل مباشر على اللي قدامك وبيديله صورة ان انت شخصية فريدة. مش شرط تكون مثالي او بيرفكت في كل حاجة بتقدمها او بتعملها، بس تكون ماشي بدماغك ويكون ليك نهج واسلوب في الحياة خاص بيك. واللي مطلوب منك دايما انك تحاول تسوق للنقطة دي وتبينه للناس بس بشكل غير مباشر. وهتلاقي امثلة زي دي كتيرة جدا في شخصيات كتيرة جدا انت بتحبها وبتتابعها. اقعد مع نفسك وركز كده شوية في احد الشخصيات اللي انت بتتابعها، هتلاقي ليه اسلوبه المشهور والمعروف بيه، ودايما بيحاول يسوق لنفسه بيه لنفسه قدام الناس. جرب كده ودور وخد وقتك شوية وهتلاقي اللي انا قصدي عليه. بس خلي بالك لا تتحول لنرجسي، وبدل ما تخلي الناس تحبك بل بالعكس هتخليها تكرهك. حاول تكون صادق مع نفسك قبل ما تكون صادق مع اللي حواليك، وده ليه عامل كبير جدا في حياتك الشخصية قبل المهنية. بس في جميع الاحوال الناس ما بتحبش اللي بيلف ويدور عليها. دي حطها قاعدة في دماغك، ممكن المرة دي تكذب، بكره تكذب، بعده تكذب، هتوصل للنتائج اللي انت عايزها وبتحلم بيها بسرعه، ده شيء اكيد، بس في النهايه ده مش هيستمر كتير، وهتلاقي نفسك بدل ما تكسب كل شيء هتخسر كل شيء. انك تكون صادق مع نفسك اولا ثم مع اللي حواليك، ده بيكون ليه نتائج ايجابيه بس على المدى الطويل، وده افضل استثمار ممكن للتسويق لنفسك. مكانك اللي هتبني فيه جمهورك ده مهم جدا انك تحسن اختياره. يعني كمثال، انت يوتيوبر وحابب تسوق لنفسك، اذا هيكون يا صفحه على الفيسبوك يا حساب شخصي، ويفضل انه يكون حساب شخصي، هتكون اقرب للناس وده بيقدروه جدا، بجانب انك مش هتشيل هم الريتش اللي بيقع كل شويه في الصفحه. وكمان انت محتاج تكون دايما قدام اعين الناس عشان محدش ينساك، ولو صفحه تقريبا الريتش مش هيوصل لحد والناس هتنساك، عشان كده بقول لك يفضل ان انت تعمله على حساب شخصي مش على صفحه. لو انت بتحب التصوير وبتتصور كتير يبقى افتح حساب على انستجرام ليه جمهور كبير جدا، ولو انت بتستعرض منتجات برضو ده المفروض يكون المكان الاساسي بتاعك اساسا. ولو انت خليج بقى اذا يا انستجرام يا سناب شات، معرفش الصراحه خارجه بتستخدموا ايه غير الاثنين دول. حاول تحط معلومات كفايه عن نفسك في حسابك، يعني درست فين، اشتغلت فين قبل كده، يعني معاك مهارات ايه وخبرات ايه، كانك بالظبط بتملى السي في. لو قدرت ان انت تروح مؤتمرات روح كورسات، حاول تتقابل مع شخصيات مهمة ومعروفة في المجال الخاص بيك، ونزل الحاجات دي أول بأول على صفحتك أو حسابك، وعرف الناس إنك دايما في المقدمة عشان تحسسهم بقيمة نفسك. وحاول تكون منشوراتك دايما متعلقة بالمجال اللي انت بتتكلم عنه، انشر أخبار، انشر دروس ومقالات مختصرة عن الشيء اللي انت بتتكلم عنه، وبرضه انشر بعض البوستات الكوميدية اللي حصل في الكواليس أو شيء كوميدي متعلق بالمجال اللي انت بتتكلم فيه. الحاجات دي بتجيب جدا مع الناس على فكرة، والناس برضه بتحبها. حاول تبتعد عن
عن السياسة وتكون محايد قدر الامكان، ده لو انت حابب تسوق لنفسك، لان احنا كعرب ما عندناش مفهوم الرأي والرأي الاخر، وكمان ممكن تتحبس، فكبر دماغك وما تخشش في حرب خسرانة اساسا من كل الاطراف. في جوانب شخصية برضه مهمة لازم تاخد بالك منها، وهو مظهرك، نبرة صوتك، طريقتك في الكلام والإلقاء. دي عوامل خفية ولكن ليها تأثير كبيرة جدا مع الناس، وفي ناس شهرتها وحياتها وشغلها قايم أساسا على الكام عامل دول. طبعا أنا كل اللي كنت بتكلم عليه في البداية ده هو العوامل العامة والمعروفة واللي لازم تهتم بيها، بس في عامل نفسي خفي، وده سبب ذكر القصة اللي أنا قلتها لك في بداية الحلقة. ما تخليش حد يوصل لك. التكبر شيء وحش، عمرك ما هتلاقي في حد بيحب حد متكبر، بس في نفس الوقت حاول ما تردش وما تتواصلش مع اي حد. معلومة غريبة ولكنه واقع للأسف. اكيد في انت يوتيوبر بتتابعه بتحبه بتحترمه شخصيا، شخصية معروفة، شخصية مشهورة، اكيد حاولت انك تتواصل معاه قبل كده، بس هل عرفت؟ هل نجحت في انك تكلمه وهو يرد عليك؟ غالبا لا، بالعكس في بعض الاحيان انت محتاج تدفع عشان تقدر تتكلمه وتتواصل معاه، عشان هو شخصية معروفة ومشهورة، وبالتالي حابب يحافظ على المكانة اللي الناس حطته فيها. مش فاهم برضو؟ هبسطها لك. في القصة اللي ذكرتها في بداية الحلقة قلت لك ان احجار الفيروز مش راضية تتباع لان سعرها زي ما تقول رخيص، واحنا طبعنا كبشر عندنا زي ما تقول شيء مبرمج داخلنا ان اي حاجة رخيصة لازم تبقى سيئة او مش بجودة عالية او مش بالمواصفات المطلوبة. بس لو في منتج ثمنه غالي ومعلوماتك حتى عنه صفر، اوتوماتيك هتقول ايه ده غالي، اذا ثمنه فيه او افضل او احسن، فبالتالي عينك دايما بتروح على الشيء الغالي. ده ما يسمى باسم التصرف الثابت، وده على حد ما ذكر في الكتاب. نماذج آلية عمياء بتحصل بشكل غير إرادي منك، بتتحكم في تصرفاتك ونظرتك في الأشياء. كلمة واحدة ممكن أقولها لك وسط طلب بطلبه منك ممكن يغير نسبة قبولك للطلب ده من 40% ل 95%، وده من كلمة واحدة. عشان كده دايما بتحب وبتحترم الشخص اللي انت بتسعى انك تتواصل معاه وهو مش مديك اي اهتمام عن قصد، عشان يحافظ على نفس مكانته عندك، بس اللي بيرد عليك لمرة او بشكل خاص اكتر من مرة، مكان الشخص ده اوتوماتيك بتقل عندك، لان الفراغ اللي كان جواك للوصول ليه خلاص اتملى. بالتالي هيتولد عندك فراغ اخر وهتحتاج تدور على شخص اخر عشان تعيد نفس القصة انه يرد عليك وتملى الفراغ اللي جواك مرة تاني، وهتفضل تعيد في نفس القصة مرارا وتكرارا الى ما لا نهاية. طبعا الموضوع اكبر واعمق من كده بكتير، وكمان انا لقيت نفسي كنت ضحية للنقطة دي، بس الحمد لله مش للاشخاص وانما كان حب الامتلاك، ما بين قوسين شراهة الشراء. يعني انا بحب ان يكون عندي كل شيء، وابتديت اتحكم في النقطة دي واعالج نفسي منها شوية. يعني الخلاصة، حاول ما تكونش سهل المنال، حاول دايما يكون الوصول ليك صعب عشان تقدر تحافظ على نفس مكانتك. وطبعا مش كل الناس بينطوي عليها الموضوع ده، وانما انا بتكلم على الفئة الاكبر بشكل عام. في اللي هيجي ويقول لي طب عبد اللطيف انت ليه ما عملتش كده وليه بترد على الناس عادي؟ يعني هقول لك يا صديقي، انا منظر للحياة بشكل مختلف شوية. انا ما فيش شيء عايز اسوق له ولا عايز اسوق لنفسي كمان، انا عندي معلومة عايز اوصلها، اللي حابب يشوفها تمام، واللي مش حابب انا مش خسران اي شيء، لاني انا مركز على تطوير نفسي مش مركز لنظرات الناس حواليا. بس في حاجة اقولها لك عشان تفهم دماغي، بجانب برضو لو انت حابب تاخد بيها وتطور بيها من نفسك براحتك، وهو ان انا ما بحبش اقعد مع اللي احس انه اقل مني. بمعنى الناس اللي بقعد معاها وتحسسني اني فاهم وعارف في كل شيء، مفيش معلومة هستفاد بيها، بخرج من المجموعة دي فورا، لان غالبا الغرور هيمتلكك وهتحس ان انت احسن واحد في الوجود، بل بالعكس انت احسن واحد ممكن يكون في المجموعة اللي انت فيها، بس هتحس ان العالم كله وقف عندك وانت للاسف ما بتتطورش. لذلك انا دايما بقعد مع الناس اللي انا بحس ان انا اقل منهم، لان هم دول اللي بيخلوني بحس ان انا لسه ناقصني كتير، وبالتالي محتاج ان انا اشتغل على نفسي واطور من نفسي عشان اوصل لنفس مكانتهم، او احسن كمان ان انا اعديهم. فهم دول اللي يخلوك ان انت تشتغل على نفسك. اقعد دايما مع اللي احسن منك، مش اللي يحسسك ان انت احسن واحد فيهم. وكده اكون خلصت الفيديو. لو عجبك الفيديو ما تنساش بقى تشترك في القناه وتفعل الجرس، واشوفكم على خير باذن الله الفيديو الجاي، ومع السلامه.